صعيبة جدا. معناتها هو راهو القانون يقول لك حتى حد ما يوفق القانون. انا ما عندي حتى مشكلة مع القانون، ومادام سهام سدرين تعرف هذا. المشكلة اللي هو في تطبيق القانون. العباد اللي دخلت الحبس كلها قبل 14 جانفي دخلت الحبس في اطار القانون. انا يقول لي معناتها ديما يلقاو لك فصل. تبقى عليها قانون. معناتها القانون راهو تنجم تكور به كما تحب القانون. معناتها باش نبداو واضحين، يعملوا به اللي يحبوا هما القانون. انا مثال نعطيك توا، فما des experts قاعدين يخدموا اللي يحبوا يعتبروه تجاوز par exemple، اللي هي معناتها c'est l'équivalent يمكن توصل حكاية مليارات، معناتها حكاية 17 ولا 18 مليار تجاوز عملهم انا باش les spots auto-promo. شو هما les spots auto-promo؟ c'est des spots، معناتها مثال انا نقول نهار لحد باش يتعدى سفيان شو، التلفزة تقول لي اعمل لي spot على l'émission، donc انا نبعث لها un spot de 3 minutes، تعديه هي التلفزة spot هذاك، تقول راهو نهار الاحد عندكم سفيان شو، نهار الخميس عندك الحق معك، نهار الثلاث عندك عندي ما نقول لك. et les spots annonces d'antenne en général ils sont plus longs que les spots نتاع ياغورت ولا نتاع. donc هما الخبراء اللي قاعدين يخدموا توا، فما اتجاه انا شفت وانهم يحبوا يحسبوا لي هذاك on dirait c'est de la pub وانا ما خلصتهاش. وهذيك الكل معناتها كي تحسبها انت في مده 7 سنين ولا قداش، تلقاها حكاية باش توصل حكاية 20 مليار. معناتها on va me demander un dédommagement qui peut arriver entre 17 et 20 millions de dinars، معناتها بين 17 و 20 مليار للتلفزه على des spots auto-promo اللي هما طلبوني فيهم يا بوقلب. معناتها هما قالوا لي اعملوا، بس هي اسمها spot auto-promo. la barre d'annonce هذيك اللي تعدى، مثال تقول كان تحب تشارك في عندي ما نقول لك، ابعث جواب l'adresse هذه، ولا اتصل بالرقم الهاتف هذا، ولا ابعث ايميل على الوحدة هذيك. هذيك يحبوا يحسبوها publicité، d'accord؟ وقاعدين يحسبوا فيها، وسعوا في بالهم ويحسبوا ال in وال out وقداش ils veulent me facturer ça. انا مانيش مصدق. معناتها sincèrement فما حاجات معناتها c'est de la science-fiction et ça à la limite.